كبير لاي entraîneur باش يكون entraîneur l'Espérance. Donc نشكر برشا سي حمدي اللي اعطاني الثقة هذه. كيف كيف ما ننساش l'équipe اللي كنت فيها، سيراميكا كليوباترا، اللي كانوا متفاهمين و les situations وجيت ل l'équipe بتاعي. المدة ان شاء الله نكملوا ال saison هذه واللي من بعدها. بالنسبة للاهداف، تعرف اهداف l'Espérance، اي فهم اذا تدخل معناها باش تلعب ماتش ولا titre، tu dois معناها gagner directement. هذه الاهداف معناها اللي معروفة في l'Espérance. C'est sûr معناها ال situation ماهيش سهلة actuellement، l'état général، surtout sur le plan psychologique. بالنسبة للانتقادات، انا déjà كنت في réunion مع الاولاد. Tu dois assumer، تلعب في l'Espérance، تلعب في équipe كبيره، تجي entraîneur ولا joueur ولا مسؤول، وقت معناها تقبل انه يهزوك على العناق وقت الربح وتفرح. زاد كيف كيف كي تبدا فما انتقادات، لازمك تقبل وتواجه روحك وتعرف حقيقتك انت وين بالضبط، شنو تسوى actuellement، وتحاول تبني. قلت للاولاد انه OK، l'échec صعيب à digérer psychologiquement، mais on doit être solidaires الناس الكل. عندنا championnat اللي مازالوا فيها 8 journées، عندنا match en retard وعندنا finale coupe. Actuellement l'Espérance بعيدة 8 points. Actuellement l'Espérance، l'effectif n'est pas au complet، معناها عندنا برشا جوارات معاقبين، عندنا برشا جوارات مشاو l'équipe nationale، عندنا des blessures. نحاولوا معناها نتعاملوا مع ال situation هذيا وان شاء الله خير ان شاء الله. تلقى روحك ال saison الجاية اربعة étrangers كهو على الساحة التونسيه. ما نعرفوش شنو فما وشنو ما فماش comme جوارات تنجم تدعم بهم، ولكن نحاولوا بالموجود على الاقل نحسنوا، على الاقل نوصلوا الحاجة d'ici les 5 semaines هذوما. بطبيعة الحال لازم الناس الكل نكونوا مع بعضنا يد واحده، staff، اداره، جوارات، و surtout جمهور دورهم كبير برشا. اليوم انا ك joueur ولا ك entraîneur عشت des échecs ما خرجنا منها كان الجمهور. وقت يبدا واقف معنا بالقدا، se donne à fond، يعطينا برشا confiance، déjà معناها ربحنا في شطرتنا.